اكرم توفيق بيتشرط على النادي الاهلي وعايز 25 مليون جنيه في الموسم، والاهلي طالب مبلغ اقل. لكن انت عارف ليه هو بيتشرط؟ عشان البيه جاي له عرض من الزمالك ومن الشمال القطري. فانت يا اكرم مش هتلاقي افضل من النادي الاهلي لا في مصر ولا في قطر، من الاخر بقى. فانت يا اكرم اداك اصلا مش ثابت، انت بتلعب لي 5 ماتشات وحشين وماتش حلو، 5 ماتشات وحشين وماتش حلو. فانت يا اكرم يعني حتى لو انت عايز تتشرط فعلا، اعمل 5 ماتشات حلوين وماتش وحش، وانا اصلا كده كده مش هرضى عليك ان انت تتشرط عليا اصلا. لك ان تتخيل ان وسام ابو علي بيتعامل درجه تانية في النادي الاهلي، فانت يا اكرم بتتشرط على النادي الاهلي اللي هو اصلا وسام ابو علي افضل منك، وافضل لاعب في الدوري المصري، وافضل لاعب في الاهلي من الاخر. طبعا الزملكاويه فرحانين ان اكرم توفيق بيتشرط على النادي الاهلي. فانت يا زملكاوي يا جميل، انت اصلا زيزو وابو زيزو راكبين النادي الزمالك ده، عمالين يتشرطوا عليكوا وطالبين 100 مليون جنيه، وانت عمالين تروح تجيبوا مثلا ممدوح عباس وناس مديريه اعمال قد كده بالهبل، ومش عارفين تجددوا له اصلا. روح شوفوا فلوسكوا هتجيب كام وكلموني، عشان انتوا اصلا لسه لحد دلوقتي ما جددتوش.